يقرمشوا من برا وطرايا ومفرمجين من الداخل. Comme entrée ولا في un buffet goûter ولا ترومبلاسيو بهم البوراك. هذا هو البسكوي المالح المعمر بنة. السر يبدا بفارينة ماما اللي ما تخطيش اي وصفتنا. و la T55 هي المطلوبة. وزنت 300 غرام وراح نبسس ب 30 غرام زيت و20 غرام زبده. حطيت الملح وخميره الحلوى، زدت بيضة و50 غرام تاع اللبن. دركا راح نسمها ب l'aneth و la ciboulette، la tomate séchée، فلفله حميمره وزيتون كحل. راح نلم بلا ما نعجن، نكور، نخليهم يرتاحوا 5 دقائق. غير بصبعتيا نفتح كل كره، نحط في قلبها ال fromage râpé، نغلقها ونشكل فلوكات، ندهن بالصفار، ندردر زرارع ونطيب على 190 درجة 20 دقيقة. يقرمشوا من برا وطرايا ومفرمجين من الداخل. كمقبلة ولا تجوزوا بهم la soupe ولا الشوربة، بنان ما يتشبعوش. لازم عليكم تجربوهم وتمدوا لي رايكم فيهم. الى وصفة اخرى ان شاء الله، سلام.